السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ اخباركم عاملين ايه؟ يا رب الكل يكون في افضل حال. حلقه جديده معاكم النهارده، مكملين في سلسله الفيديوهات الرساله اللي وعدنا حضراتكم بيها. مكملين في ايات سوره الانعام. معانا الايه النهارده رقم كام؟ معانا الآية النهاردة رقم 105. ربنا عز وجل بيقول: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. صدق العظيم. دي كانت آية النهاردة. ندخل في حلقة النهاردة. لو مركب تركيبة متحركة وبحط لها معجون عشان بدأت تقع، رحت كذا مرة للدكتور بحط معجون وما يجيب له معجون غالي وبرضه بيقع، اقول لك كده التركيبة وسعت محتاجة تترمي ويتعمل غيرها. اقول لك بس انا دافع فيها وكده، اقول لك ما عشان كده المفروض انك انت تحافظ مع الدكتور اول باول لو حصلت اي تغيرات في التركيبه قبل ما انك انت تعمل حاجات من نفسك او تبدا مثلا تغير من عندك، تعمل لها حاجه بايدك كده. فتتابع مع الدكتور احسن. ما دام وسعت يعني خلاص وتحط لها معجون اكتر مره مش راكبه، تحتاج انك انت تترمي وتجيب غيرها. ممكن تمشي بيها كحل مؤقت لحد ما تركب واحده جديده. اشوفكم الحلقه الجايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.